ما صارت هذيك الحادثة رحت نجري للدار، ماني مورايا، وكنت نسمع في طاطا زبيده تعيط وانا زعما نبكي. رحت نجري، غير وصلت للدار دخلت mon salle de bain، غسلت وجهي ورحت قعدت وبديت هكا قاعدة نشمشم هكا ونخمم ونقول اف يا ربي، هذا دوك هذا الزمر هذا طلع لي فيه يكفيه. وين جاب الورقة هذه تاني؟ شكون مدهالو؟ وكيفاش يقدر يوصل الورق تاع ال CEM كاملا؟ يا ربي والله ما فهمت فيها حبه. ياك prof اللي قراتني وحده في ال CEM، كيفاش؟ وين هنا بداك شغل الخيوط هكا ما فهمت كيف دخل راسي، دخلته كامل لانه ما فهمت حتى حبه. قاعدة نخمم نلقى هكا اسباب ولا ما لقيت والو في الحقيقة. حتى جات ماني قالت لي واش دار لك؟ واش بيك؟ علاه كي تبكي؟ شفت فيها هكا قلت لها ما والو ماني والو، juste حل بلي نعرف anglais هذا ما كان. قالت لي كيفاش؟ قلت لها كيما راكي تسمعي، راح تجيب لي الاوراق تاع الفروض تاعي تاع ال CEM، تخيلي فيه ما يكفيه، وزاد جاب لي الورقة تاع ال test. قالت لي واش من test هذا؟ قلت لها ياك على بالك في début d'année دائما ال prof دير لنا هكا فرض صغير باش تعرف المستوى تاعنا، وانا ال terme كنت هاربه voilà. قلت لها بصح ما عرفت الصراحة من وين هادي. قالت لي والله ما على بالي، دوك نسقسي ونشوف لك. وماني درت لي بالخاطر مسكينه، راح تتسقسي باش تشوف كيفاش. وكنت نسمع غير في الصوت تاع طاطا زبيده وهي تعيط علي، بحكم كانت الطاقة تاعي يعني تطلع عليهم، قاعدة غير تعيط علي، كنت نسمع غير في الصوت تاع العياط، وفي قلبي نقول شه انا نقعد ندير لك غير هكا ودوك نحرش عليك طاطا زبيده حتى تمد لك الطريحه ولا تعاقبك باش نوري لك كيفاش. كيف قلت لي normalement تمشي لي بالقوسطو ولا انت دوكا وليت تقول بلي البنات يطرشوا عليك ويطيروا عليك وما على باليش انا واش. والله غنخليك تندم يا سي شكيب اذا ما خليتكش تجي demander مني سمح، انا ماشي ليا. ورحت قعدت tout simplement قعدت نتفرج، وبعدها نوض بديت ندير في الدروس تاعي، نحل في التمارين وكامل في الواجبات تاعي المنزلية، حتى نلقى message جاني فيسبوك. رحت هكا دخلت نشوف لقيتو شكون في ميسكم؟ شكيب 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 شكيب. وين انا كتب لي قال لي درتي لي مشكل يا المصيبة، دوك ماني راهي حرمت عليا الخرجه، اروح يقول لي الماني بلي كلشي خرطي. انا هنا قلت كيفاش نروح نقول لمانو طاطا زبيده بلي كلشي خرطي، والله غير ما تحشم. بعد ما قلت لي كاملة ديك الهضرة وفي ميزك انا اللي لازم نعتذر، نخليك تندم تاع الصح. وين هنا رحت directement ديت هذيك يعني التليفون تاعي وريت la discussion ماني، قلت لها ماني شوفي شوفي اللي ما يحشمش، بعد ما قال لي البنات كامل يطيروا عليا وانتي وحده منهم وقعد يقول لي هاك وهاك، شوفي دوكا كيفاش. وين هنا ماني شفت فيها قالت لي ليا صاير راكي تبالغي هنايا، راكي باغي يديروا له مشكل بزاف كبير، وانت على بالك بلي مانو مزيره زبيده على بالك كيفاش تعاقبو كيفاش دير له. دوكا بسبتك تقريبا كل سمانه ولا 15 يوم ممنوع عليه الخرجه ويقعد غير يعاونها في الدار، بزاف عليه الطفل ولا لا. انا نشت فيها هكا وقلت لها بصح انا ثاني ما كانش لازم يقول لي هذيك الهضرة ولا non. قالت لي صاي راكي مركتيها، روحي ولي chambre تك normal، مشكل صغير وما يستاهلش يوصل لهذا الموصل هذا كامل. وين هنا انايا صاي بديت نخطط هكا في راسي وقلت لازم نلقى طريقه هكا انه نسلكو من هذا المشكل وكامل. وين واش قررت في ميزكم بعد ما قنعتني ماني بهاد الهضرة، قررت انه نروح ونقولها طاطا زبيده كامل واش كاين. انا عن ايه كيما راكم تسمعوا على بالي بلي غريبة ومجنونه واللي كاين في راسي نديرو، بصح الله غالب انا ليا ومخدومه هكا. بالمفيد غدوه من داك الصباح غير جيت خارجه هكا تلاقيت به رايح وشاف فيا واحد الخزره ماشي normal، ولكن بيناتنا الخزره تقتل يا البنات، يهبل حلو حلو سكر. البنات راح نكملها غير هكا بلا كيتمان وكامل puisque راني نشوف بانه كاينه كصوت، ولكن بالمفيد نكمل لكم القصة. ايا انا وبعدها كي شفت بانه الامر كشغل درت له مشكل بزاف كبير، قلت يا صاي مرقتها هنا تاع الصح، لازم انه demander سماح ولازم انه نرجلوا له الامر. بالمفيد المختصر رحت بعدها هضرت مع طاطا زبيده قلت لها سمحي له كامل، انا ثاني صرعت له راسه وبزاف عليه وعنده الحق وكامل، بحكم انا كنت ندي ça va يعني في l'anglais ما كانش لازم نكسر راسو لهذيك الدرجة، وهي قاعدة تدافع عليا هكاك، ولكن قلت لها لا ما تعاقبيش وخليه فضلا لانه راه صغير ويبغي يخرج ويبغي يروح يلعب football ويقعد مع صحابه، فضلا ما تعاقبيش، عاقبيه على عفسه واحدة اخرى، ولكن انا ما عنديش دخل في الموضوع فضلا. بعديني من هذا المشكل هذا وقالت لي OK، قالت لي صاي ما راحش نعاقبو ويخرج وقت ما حب ويدخل وقت ما حب. انا هنا فرحت la vérité، فرحت بزاف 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 بزاف. وواش قعدت ندير في ميسكم يا البنات بعد ما عرفت انه يقعد في واحد ال parc هكاك، غير خرج يعني من lycée كان رايح by the way هو كان رايح يعقب باك هذاك العام، كان يروح واحد ال parc هكاك باش يقعد شوية هكا مع صحابو كامل. انا رحت وكنت لابسه الله الله واحد السروال هكاك هكا jean les baskets وكامل. شعري queue de cheval وكنت نهبل ما شاء الله. ايا رحت يا سيدي، غير وصلت ثم صحابو كامل بداو يشوفوا فيا بواحد الطريقة مش normal، تقول عمره ما شافوا طفله. وين هنا شفت هكا قلت له، درت هكا بيدي، يعني شورت لك بيدي، قلت له شاكيب. شاف فيا هكا قال لي واش كديري هنا انتيا؟ قلت له نسحقك معليش تجي. وين هنا شاف صحابو هكا قال لهم ايه نحو هنيكم عليها معليش راهي معايا هادي. انا ثم كي سمعت هاد الكلمة تخلعت، قلت كيفاش راني معاه، كيفاش يتجرأ هكا يقول هكا قدام صحابو، يا لطيف واش كاين. بعدا هو جاي يجري عندي قال واش جابك لهنا يا المصيبة، حبيتي ديري لي مشكل ثاني مع صحابي، وشنو هاد اللبسه ثاني؟ قلت له كيفاش وشنو هاد اللبسه واش بيا؟ قال لي هذه اللبسه يخرجوا الناس بها. قلت له واش كاين؟ قال لي راكي مزيره كامل، شغل الجسم تاعك راه مصمم. قال شنو هذا؟ قلت له لبسه normal راك تزيد عليها هكا، و déjà انت شكون باش تقول لي واش نلبس وواش ما نلبسش ان شاء الله يا مسيو، واش بيك؟ هو شاف فيا قال لي لا ما تقلقينيش روحي للدار. قلت له جيت برك نقول لك بلي صاي فريت لك المشكل هذاك مع طاطا زبيده صاي. قال لي مليح كي شطريتيه هكا رحتي فريتيه، parce que على بالك لو كان ما فريتيش واش راح يصرى فيك. شفت فيها قلت له pardon واش راح يصرى فيا ان شاء الله؟ قولي تشوف ماشي مشكل، دوك نحاول نهضر معاها نقولها non بدلت رايي. ورحت هكا رحت على الصاحبة تشدني قال لي ça y est ça y est ça y est سمحي لي. قلت له نقول لك عفسه انت اللي بديتها، لو كان ماشي انت اللي هضرت معايا بطريقة ماشي مليحة انا ما كنت راح ندير والو وما كنتش راح نعيط. قال لي صار هكا، وشكون جات يا سيدي وصرعتني وشدتني اكثر من 10 سوايع وانا نقريا في عفسه هي اصلا تعرفها؟ فهميني كيفاش. تخيليها دوكا انت مثلا تشديك اختك 10 سوايع كاملا وتبدي تقاري فيها في عفسه هي تعرفها وحافظتها، تضيع لك في وقتك. كنت قادر نخرج نروح نلعب football ونقعد مع صحابي ولكن والو. انا شفت فيها قلت له اول عفسه انا ماشي اختك، وثاني عفسه انا ما نتحطش في موقف كيما هذا لانه انا اذكى منك. شاف فيا قال لي كيفاش انت اذكى مني؟ يعني صح عندك الحق فيها هذه، تدي 20 في anglais، تدي 20 في anglais في français، تدي 20 وين ثاني في sciences في ال maths، يا بنتي راكي Einstein en personne، normalement تقرينا وتمدي لي les cours. قلت له oui علاش لا. وين هنا هو بدا يشوف فيا هكا وبدا يضحك، قال لي انت تاع الصح قوية، قال لي مين جيب هذا ال caractère كامل. وين هنا صراحة كي شفت هذيك التبسيمه تاعو مت وحيد. ونقول لكم عفسه، صحابو كانوا قاتلين هكا بالشوفات، سكتوا كامل قعدوا غير يسمعونا وش كنا نهضروا. وين هنا انا قعدت غير نشوف فيه وغير يشوف فيا، واحد ما كان فاهم الاخر، ولكن بالمفيد راكو عارفين الحب شي يدير. بدارك الموضوع يعني بلي راهم يشوفوا بزاف فينا. قال لي شوفي، قال لي روحي دوكا للدار parce que راهم هادو يشوفوها لهنا، يعني راهم حاطين عينيهم. قلت له يوم بعد واش فيها؟ قال لي non انا ما نديرش confiance وما نبغيش انه نكون هكا محل انظار وكامل يعرفوا واش راني نعيش ولا واش راني ندير، انا ما نحبش هاد العفسة. قلت له علاش راك خايف انه مدامتك تفيق لك برك تهضر مع طفله؟ شاف فيا هكا قال لي ما عندي حتى مدامه انا. قلت له ايه بصح ما قلتليش منين جبت الورقة تاعي تاع anglais؟ قال لي هذوك اموري كيما انت intelligente madame، انا ثاني عندي الاعيبي واسلوبي الخاص انه نكشف الحقائق كيفاش. قلت له والله واش من الحقائق ثاني اللي راك كشفهم ولا كشفتهم؟ قال لي بزاف يا الكتكوته، بصح روحي ومن بعد نقول لك. قال لي اجري للدار دوكا، يلا راني نشوف فيك، يلا روحي اجري. وين هنا قلت له ça y est راني رايحة. تبسم لي واحد التبسيمه هايلة، وكي جيت نص طريق في مسكم واش دار حيت قال لي روحي لهنا. عاودت رحت من لي 10,000، قال لي روحي شري عفسه من الحانوت، قال لي بصح ما تكرهش هضره مع مول الحانوت، روحي directement للدار. انا شفت فيها هكا و la vérité حسيت بواحد الاحساس ماشي normal، ماشي normal. على بالي ça rien à voir يعني 10,000 يمد لك كعبد وتروحي تشري عفسه، ولكن خمم فيك la vérité احساس شباب كاملا يهبل يهبل يهبل. alors هنا قلت why not انه يكون هذا الانسان في حياتي هكا داخل روحي هكا بيني وبين روحي اللي قلتها. بعدها رحت فعلا، رحت شريت وعاودت طلعت للدار نجري وميتة بالفرحه. غير دخلت رحت نجري عند ماني حكيت لها كلش الحاجة الشابة، كنت نحكي كلش لماني وماني كانت تضحك وتسمع لي تقول صاحبتي اللي في عمرها 14 عام كيما انا، ماشي صحاباتي ما نحكي لهمش ولكن ماني اللي نحكي لها، وهي تقعد توصي فيا يعني بتمسخير وكامل عايشه الجو اكثر مني في الحقيقة. بعدها تبدا قصة وحكايتنا الحقيقية، وكل شيء كان تقريبا في les messages والملاقات وبزاف صوالح صراحة. كنا تقريبا كل يوم نتلاقاو في ال parc ثم، و des fois انا نبقى نقري في anglais، تخيلوا كنت نقري في français، وكنا نقعدوا كما بعضياتنا. ولكن صراحة كان هو هارب بزاف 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 في ال physique، وكان يعاونني وكنا نهضروا ونقصروا. كان يظل يشري لي هكا في سقايط، يشري لي في الايس كريم، يشري لي. الشوكولا، في الشيبس وكامل، ونقعد ثما. ولينا نروحوا نلعبوا هكا basket-ball يعني في الستاد هكا مع بعضيتنا. واحد الجو بزاف شباب، واحد الحب هكا تاع المراهقة بزاف شباب. انا 14 شو هو 16، شحال شابه صراحة، تهبل تهبل تهبل. تجي مرة وين صراحة كنا ثم في ال parc قاعدين وكامل دايرين جو l'ambiance ماشي normal. Même si ثم la vérité كان واحد صاحبو واسمه اسحاق، كان يجي هكا مع صاحبته كامل، هما منا وحنا منا. و même si نقول لكم هذيك الفترة ما كانش يقول لي زعما babe ولا عفسه هكا، ولا اصلا معترفين بعضياتنا بال love هذاك، non، يعني كان غير هكا كيما نقولوا friend. هذا ما كان في الاول، كانت زايدة شوية بزاف، ولكن voilà واش كاين، هذا واش كاين في هذاك الوقت. بالمفيد ايا قاعدين هكاك مقصرين وكامل، حتى تجي وحده قاعدة تميل بواحد الطريقة ماشي normal. وكي شافت شاكيب ça y est شغل على بالكم تقول بيونة، كي شافت شاكيب ولات هيفا وهبي هكاك، جات تجري قالت له شاكيب راك هنا. وين جات هكا جات تعنقو، انا تشوكيت. والعفسه اللي شوكتني كتر خلاها normal. انا هنا طبت شت فيه قلت له شاكيب، عانتها وهي شافت فيا قالت لي واش ليا ça va، تعلمتي bien anglais maintenant؟ انا شفت فيها هكا قلت لها ال niveau تاعي في anglais دائما هارب، بصح انت واش عرفك؟ قالت لي ماما قراتك في ال CEM، يعني la vérité واش يعني كنتي تدي très bien. ما فهمتش انا اصلا كيف رحتي تكسري له في راسو، ولكن ما تخافش. ودرت له هكا قالت له ما تخافش، ضربته على كتفو قالت له ما تخافش، راهي هنا ميليسا باش توري لك حقائق تاع شي ناس اللي بغوا يكونوا متلاعبين معاك وفي حياتك. انا ثمشت فيها ونوض هكا قلت لها pardon pardon، عاودي عاودي، ما عمرك تهضري مع من؟ معايا انا؟ مع ليا؟ شافت فيا قالت لي oui معاك، وقاعدة زعما تطلع في الحاجب تاعك شغل باغية دير مشكل معايا، وقربت هكا مني. Même si انا قربت منها بزاف. انا هنا دورت راسي تبسمت تحت التبسيمه، عرفت بانه ça y est راح نجيبها في الارض. شديتها من شعرها، كان عندها يا ربي جوج شعيرات هكاك، هذا ما كان. شفتها بديت نضرب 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 بالسيف لنحوها لي من يديا. وعليكم شي كيف قاعد خير يعيط نحي يدك عليها، بعد عليها، صاي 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 صاي، ولكن والو. وفي الاخر واش بعد ما نحوها، لانه جو بزاف اللي كانوا ملي كامل يعني من l'autre côté تاع سطاد جو يجروا باش ينحوها مني، تقريبا في 10 وما قدروا لهاش حتى تحاموا لي كامل باش نحوها. فيما تكون كي كملت واش درت، دورت عنده مديت له واحد الكفوف، كف مرخو كف مرخو كف مرخو حتى طاح في الارض، ما فهم فيها والو. قال واش بيك انت هبلتي؟ قلت له oui هبلت، وهكا باش تقادر روحك la prochaine fois تعرف عمرك تهضر. انا ليا نبيعك ونبيع 10 كيفك ونلعب بيكم واحد ما يفيق لي، راك فاهم ولا لا؟ وانا شديت ثم هذيك القرعة اللي كنت نشرب واحد الكانيطه هكاك، ضربتها عليه وهي دورت عندها وزدت ضربتها بكف، قلت لها voilà انت يا رخيصة اللي ما تسويش. ورحت نجري للدار، ولكن صراحة تحطمت من الداخل، ما توقعتش عفسه كيما هادي صراحة، خصوصا منه كان انسان بزاف gentil، يقادرني يقدرني يديني هكا برا وندورو ونعاودو ندخلو، عليه دير عفسه كيما هادي مثلا؟ ما فهمتش. ولا لا خسرها تاع الصح، ولكن ما عليناش. وكي وصلت للدار la vérité بكيت بزاف بزاف، وحكيت لها لماني، قالت لي هذه عفسه ماشي شابه، قالت لي بالك تسمحي له. قلت لها والله غير والو، انا ليلى اذا ما خليتوش يجي لهنا يدوموندي السماح ويقعد يبعث لي في les bouquets de fleurs. قالت لي كيفاش المهبول يبعثك في les bouquets de fleurs؟ هو يا ربي عنده 10,000 ولا 20,000 في الجيب، انت يشري لك bouquet de fleurs تاع 300 و 400 الف. قلت لها non، يشري لي تاع 10 ملايين وتشوفي. وشت فيها هكا قلت لها ايه هكا تكون. بالمفيد قاعدة هكاك نقصر مع ماني وكامل، وقاعدة ندير غير في الخطط، وهي قاعدة غير تسمع لي وتقولي est-ce que يجوز ولا لا يجوز. La vérité هيا بعدها رحت داك طلعت ال chambre لقيتو بعث لي الاف رسائل، وكامل قاعد يبرر زعما فيهم بانه العفسة، يبرر نفسه وقاعد يبين بلي العفسة كشغل درتها انا ماشي مليحة. نقول لكم البنات زعما استخدم هذيك الطريقة تاع التحايل معايا، بلي يدير عفسه ماشي مليحة وانت كي ديري رده فعل يجي زعما يقنعك بلي رده الفعل تاعك هي المشكلة. قلت له pardon، يسموني ليا انا، يسموني ليا، وهذا الصوالح كامل ما يمشوش عليا، انا تاع الصح فايقه داخل راسي. واش قلت له؟ قلت له OK راح تندم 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 تاع الصح تندم. بعد في مسكوم واش درت، قعدت نحوس غير بالعقل. عيطت لواحد الطفلة كنت نعرفها وتعرف مليح هادي ميليسا هادي، وعرفت ثاني بلي بحكم اصلا قبل كنت نعرفها يعني بنت الحومه يعني هكا، وكنت تقرا في ال lycée معاه ولكن ماشي نفس الشعبة ولا. بالمفيد. انا عيطت لها وكامل واحد الطفلة على بالي تعرف كامل خبايطها وتعرف خبايط تاع الجميع. قلت واش تعرفي عليها هذه؟ واش تخافوا كامل؟ قالت لي على بالك هذه باباها مزير لواحد الدرجة ما تقدريش t'imaginer. قالت لي نار نار تاع الصح. قالت لي بصح كاينه عفسه ما يعيشها هنا في الجزائر، يعني يا ربي كيما يقولوا يحبط مرة من الاسبان لان الجزائر، يعني مرة برك في 3 mois ولا 4 mois هكاك. قلت لها يصار هكا. قلت لها ما تقدريش تعرفي est-ce que راه في البلاد ولا قريب يجي ولا عفسه هكا. قالت لي نحوس لك وراهي عليا. خليتها واحد نص هكا عاودت لي قالت لي عندك زهر. قلت لها واش كاين؟ قالت لي هاد السمانه يهبط. قالت هادوش؟ قالت لي جارتهم. قلت لها ايا bien. خليت هكا وقعدت نهي داخل راسي كالسيناريو الشباب باش نقولوا لباباها. وف vraiment يعني هذيك السمانه كامل عقبت كامل وهو يبعث لي في les messages السيد، وهي même si بعثت لي message قالت لي ندمك على اليوم اللي زدتي فيه. قلت لها روحي يا بنتي، ما على بالكش مع من طحتي، ما على بالكش شكون ليا، والله غنخليك تندمي كيما انت كيما هو. بالمفيد غير عرفت انه جا باباها روح directement يعني الحومه تاعهم ما كانتش بعيدة بزاف. بالمفيد كنت ثم زعما نتمشى هكا، رحت نشري من الحانوت، ولكن كي خرجت لقيته مع جماعة وكامل كان قاعد يسلموا عليه. راكو عارفين كي واحد يجي كامل étranger وكامل يقعدوا معاه. قلت له عمو معليش نسحقك نهضر معاك. directement جا عندي قال لي نعم بنتي واش كاين؟ قلت له la vérité عمو انا مانيش تاع مشاكل ومانيش تاع هكا اللي الانسان تبغي les problèmes ولا، ولكن جيت نشتكي لك la vérité من بنتك ميليسا. انا الشفيه قال لي يا بنتي واش كاين؟ قلت على بالك واش دارت لي؟ لو كان تشوف واش دارت لي في ستاد. انا رحت بنيتي ثم باش نقعد هكا باش نتمرن parce que كان عندي bac sport، ولكن هي في ميزك واش دارت؟ يا ربي بهدلتني كيما هي كيما دراري اللي كانت قاعدة معاهم. شافيه قال لي كيفاش دراري؟ قلت له oui كانت قاعدة مع جماعة، وبديت نسمي اسماوات من راسي. قلت له انا ما نقدرش هكا، انا انسانه بزاف نحشم ونخاف بزاف، ويا ربي قلت روح مع ديك العشية كنتمرن شوية ال sport parce que راني بزاف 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 ما نعرفش ونخاف انه ما يمدليش ال prof علامة مليحة. ولكن هي جبت ذراري وقاعدة تعايرني وشفتني كامل ثم وضحكوا كامل عليا، حرام عليها والله وماشي هكا. واصلا انا راني بعدتها بحكم السمعة تاعها ماهيش مليحة. هو غير سمع هاد الكلام اتقلب 180 درجه، عينيه ولاو هكا كيما عيني تاع ابليس والعياذ بالله. انا هنا قلت ça y est لالا دوك نعلم لك مليح واش معناتها تدوري مع ليا. خليته راح دخل directement للدار، قال لي روحي للدار بنتي وما تخلطيش بزاف وما تدوريش بزاف في les stades ماشي مليحة. قلت له اوا ça y est انا ما نزيدش كامل نروح. انا مع هذيك الضربة خفت، surtout بعد ما ضربتني ودارت لي كامل وبدات تهضر في الكلام طايح ما قدرتش. هو زاد سمع هاد الكلمة اوف في ميزكم كيفاش ولا. انا قلت راح يقتلها هذا النهار، ولكن شافيها جبتها لراسها وش داها الدور بيا المخلوقه. المفيد انا بعدها روح directement نجري للدار، نحيت هكا كانيطاجو صغيرة بديت نشرب tout simplement. قلت voilà tout simplement قعدت كي وصلت للدار يعني قعدت وخبرت ماني تخلعت درت يديها على فمها. قالت لي ما ظنيتكش توصلي لهاد الدرجة. قلت لها ماني وهي واش دارت لي هكا باش تتربى وتتأدب، واصلا ماشي هذيك الطريقة اللي جابتها ماشي طريق. وفعلا واش قلت كامل صح، تظل دير في صوالح ماشي مليحة على الاقل هكا تتربى، ولعل وعسى يمكن انا نكون لها درس في حياتها وباباها يشدها ويردها للطريق المستقيم. هذه هي بالمختصر. قعدت ناكل ونشرب كشغل ما صرا والو. البادي اظلم، ماشي انا اللي رحت ليها، هي اللي جات عندي. بالمفيد كملت la journée normale وكامل، même si ثاني مع العشية لقيت عرام les messages، وهاد المرة مدوبليين من عند شكون؟ من عند شاكيب، ولكن ما ريبونديتش، ما حرتش فيه كامل. même si صاحبتي هذيك عيطت لي قالت لي على بالك باباها قتلها بالضرب. قلت لها وين عرفتي؟ قالت لي الصوت بنتي راهم جيراننا. قالت لي العياط في دارهم ماشي normal. قالت لي sûr يكون ضرب لها طريحه وادبها. قلت لها ايه تستاهل. قالت لي la vérité تستاهل، راهي بزاف خارجه طريق. ولكن ما حرتش انا، قلت لها هكا، قلت لها تخلص لانه هي اللي دارت بيا. قعدت جوزت la journée قصدي la soirée normale ورقدتو كامل. غدوه من داك الصباح كنا بالجمعة ما كاش قرايه، قاعدة هكا كنت راقده حتى نسمع صوت تاع الباب يطبطب هكا fort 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 بزاف. ماني ما فتحتش، كي شفت هكا لقيتها ما كاشها، sûr تكون وين راحت كاش ما تقضي ولا عفسه هكا. alors انا هبطت، شعري كان متشنشف كامل، حالتي كانت حليله بمعنى الكلمة كانت حليله. غير وصلت هكا لتحت وفتحت الباب في ميسكم شكون لقيت وصدمني لوجهي.